السلام عليكم بنات، مرحبا بكم فيديو جديد ان شاء الله. كنتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله في احسن الاحوال. كي كنقولوا نهار جديد، فيديو جديد، اكيد تشكيله جديدة ان شاء الله. غبرت عليكم هاد السيمانة هادي بزاف، غير سمحوا لي والله، يعني راكم عارفين ما كاينش شي حاجة اللي كتشدني عليكم من غير السفر اولا لا كان المرض. donc هاد السيمانة هادي كان شوية فيا البرد، راكم عارفين دابا ديال الوقيته ديالو. ايوا الحمد لله على كل حال. المهم دابا شوية ملي تحسنت شوية الصحيحة ونقولوا ان شاء الله نبداو على بركة الله. الناس اللي déjà عندهم la commande ديالهم دوزوها في هاد السيمانة هادي، عندي تقريبا واحد الفئة راه مسجلاها كلشي، غنعاود معكم la confirmation. واللي مازال ما دوزاتش la commande ديالها، حيت كاين اللي كتواصل معايا كنقول لها راه هاد السيمانة عيانه ما نقدرش نرسل لك الطلبيه ديالك، donc راه ماشي مشكل، خليو الطلبيات ديالكم، انا راه ندخل نتواصل معكم ان شاء الله، والاثنين غيبدا الارسال ثاني من جديد. هادشي اللي كاين ان شاء الله. شكرا بزاف للناس كاع البنات اللي سولوا فيا، شكرا لكم بزاف. ما تشوفوا باس، و الا كان شي حاجة صراحة هادشي كيدل على الحب الكبير ديالكم ليا، وتا انا كنبغيكم بزاف، لان vraiment كلشي اخوات تبارك الله دخلوا عندي وسولوا عليا، فشكرا لكم بزاف. المهم ما غاديش نطول عليكم، غادي نبداو على بركة الله. كاينين des trucs لي vraiment غزالين. Déjà هادو انا جبتهم لكم قبل على اساس انني غندوزهم لكم في الفيديو اللي فات، ولكن ما كتبش، donc غادي نشوفوهم. غنبدا لكم بواحد la gourmette اللي جات vraiment تحفة ديال l'XP، انا يعني تلبسه منهم كتحمق. هي اصلا انا شوف هي ديال الحصيرة، شوفوا البنات كي كتجي غزاله غزاله. شوفوا اللي كتلبس قدي، شوفوا راه كي غتجيكم. ها نتوما بالنسبة اللي تيلبسوا la taille 60، اللي بغات تعرف الطول ديالها نعبرها لها. هادشي اللي كاين، كتجي غزاله غزاله، هي من داك النوع ماشي قاصحة، طايعه طايعه، و vraiment كتبان بحال الذهب نيشان. شوف شفتوا كيفاش دايرة الخدمة ديالها غزاله البنات. شوف bien sûr ديال l'XP راه بالطابع ديالها وكلشي، شفتوا كيفاش كتجي فنه في اللبسه ديالها. هي هذه la gourmette ديالنا كتجي ما شاء الله. انا مازال درتها هنايا فوق من المكانة، ممكن انكم تلبسوها غير بوحدها راه ماشي مشكل. كتشوفوا كتجي فنه البنات فنه. Voilà voilà، هذه البنات كدير 120 درهم، هذه كدير 120 درهم، ثمن جد مناسب. هذه راه تاخذوهاش بالثمن غير باش تكونوا عارفين، ودائما تنقول لكم راه تندير معكم واحد الثمن اللي très raisonnable. راه شوفوا نتوما راه كتشوفوا هنا وهنا وتتعرفوا داكشي اللي غادي يسلككم، ما نحتاجش نقول لكم انايا. Donc شوفوا كاين ثاني عندي هذه حصيره اخرى في شكل اخر، السمك ديالها ناقص على هذه وتا الخدمة مختلفة ديال الزواق. Donc شوفوا معايا فنه فنه فنه، شوفوا شو كي كتجي حتى هي bien sûr ديال l'XP، هي هنا. Voilà كيجي الشكل ديالها ولا اروع، اللون ولا ال finition ولا هذا ما غاديش نهضروا على شي حاجة اللي vraiment similaire ديال الذهب. الجودة ما عندي ما نقول، اللون وال finition كلشي، يعني مما جيتوها ما شاء الله ما عندي ما نقول، صفر غلطه كي كنقولوا. Donc شي حاجة اللي غزاله. Voilà هذه البنات كدير 100 درهم، هذه كدير 100 درهم. وكاينه وحده اللي vraiment هذه royale نيت، شوف ما شاء الله، هذه جاتني في العبار ديالها، بلاتي نشوفوا ولا قدهم. هذه مازال ديري لك واحد la partie هذه بحال بغيتي تحيدي هاد الطريف هذا تحيديه، ولكن اش نقول لكم راه ما شاء الله. شوفوا لي الفخامة ديال la gourmette كيفاش دايرة. بالنسبة للبنات اللي بغى يشوف des modèles يعني اكثر، ممكن تشوفوا les vidéos اللي فاتوا، حيت كتكون السلعة ديالهم كتكون اغلبية ديالها كتكون باقه، اللهم باستثناء الا شي حاجة سالات راه كتكون سالات، يعني في انتظار اننا نعاودو ندخلوها في le stock. Donc voilà البنات، شوفوا هذه شحال كتحمق، هذه غزاله هذه. شو يعني بغيتي تلبسي gourmette شي حاجة زوينة، شي حاجة نقية، شي حاجة اللي عطية العين تبارك الله. شتي وخدام اللهم بارك الله يرحمنا. Donc هذه البنات كدير 100. 130 درهم، هذه كدير 130 درهم. Vraiment هادو بالنسبة les gourmettes، حيت كاينين كنحاول نجيب لكم des gourmettes على حسب واحد ال budget ديال 70 80 90 درهم. هاد المرة حاولت انني نجيب لكم، نطلعوا شوية ال niveau كي كنقولوا، شي حويجات هكا اللي كيكونوا زوينين. دابا هادو راه ما تيكونوش دائما، تيكونوا مرة مرة بحال هاد les modèles، ويعني ودغيا تيطيروا، ما تيبقاوش، يعني دغيا تيوليو في rupture en stock. Donc المهم اللي بغاتهم déjà هما disponibles. كاينه هذه حتى هي، راه هذه vraiment حتى هي ديال l'XP، ديال l'acier ديال l'XP، vraiment اللي كتجي واعره، دايرها الماء وكلشي، اللي كتشد بال crochet. Déjà هذه راه وريتها لكم غير باش نقول لكم راه déjà راها disponible البنات. شو بالنسبة لهذه، هذه راه كنا déjà قلنا لكم 90 درهم بالنسبة للثمن ديالها. غادي نوريكم واحد l'ensemble اللي غزيول cute cute. شوف انا، شوفوا، خديت هذا اللي كان présenté في البواطه ديالو. شوف غنوريه لكم كيفاش تيجي، غزال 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 حلو. شحال، شنو نقول لكم، انيق انيق، ما فيش، ماشي ما مشارجيش بزاف، و في واحد la touche زوينة ناعمة الا بغينا نقولوا. شفتوا كيفاش كيجي؟ نتوما عندكم فيه السنيسله وعندكم فيه الحلقات، كيجي très simple بهذيك الحجيره هنا في الجنيب. ال finition ديالو، شوفوا اللمعه، شوفوا يعني الخدمة ديالو متقون جدا البنات، ما عندي ما نقول عليه من غير ما شاء الله تبارك الرحمن، غزال. شفتوا؟ Donc بالنسبة لهنا عندكم الحلقات مع السلسله، كيديروا 90 درهم، كيديروا البنات 90 درهم. Donc اللي عجبها راه دير pause، دير capture d'écran، وممكن ليها انها هاد الخاتم جبدتو علاش؟ بغيت نوريه لكم. Vraiment كيجي مع la gourmette هذا اللي كيجيو فيه خاتم بحال كنقولوا خاتم سرتله هو هذا، باش نبقاو كل حاجة نسميوها بالمسميات ديالها. ها هو، نشوف les tailles اللي فيه، فيه 7، فيه 8، فيه 9. شفتو؟ غتكون حتى 6 فيه. انا كنقول زعما راه 6 هي تكون فيه، انا ما جمعتهاش. كنشوف هادو اللي قدامي، هادو يمشيو مع شو؟ مع هاد la gourmette هادي بجوجهم ديال الحصيرة يمشيو معاه. شفتوا كيفاش كيجيو؟ بالنسبة لهذا راه كي كنقول لكم دائما الجوده، المعلومة déjà راه وليتو كتعرفوها. هذا كيدير 80 درهم البنات، هذا ديال السرتله كيدير 80 درهم. Voilà، هانتوما نديروه مع la gourmette، تماشى معاها يعني من داكشي. Voilà البنات، بالنسبة بنات باش تسهلوا les commandes ديالكم، حاولوا ديروا capture d'écran الحويجه اللي بغيتو، تخليو les données ديالكم باش هكا تسهلوا عليا وحتى نتوما توصلوا بطلبيتكم في اقرب وقت، لان كاين اللي كتكون عنده commande فيها 3 ولا 4 ديال البياسات وتيبقى معطل فيها بزاف، وفي الاخر تيرجع يعني ما كيفاش نقول لكم، يعني راها ساهله، كتحطي تصاور، تحطي les données ديالك، كدير معاك confirmation totale، صافي حنا سالينا. كاين اللي كيبقى يعاود موديل ويعاود موديل، كتبقى يعني السيدة معطلة سيمانه او اكثر، فربما حتى داك l'article بعض المرات كيقدر ما يبقاش، حيت انا ما غنبقاش شاداه عندي حتى الواحد يعني تيعود هو باغي عاد يمكن لك تخرجيه، ما يمكنش. يعني بالنسبة لهاد الخدمة راه حتى واحد ما تيديرها. غير باش نذكركم، اللي بغات شي حويجه هكا تخلي les données ديالها، دغيا تدوز la commande، ساهله ماهله. بالنسبة les montres دابا، هادو اللي دابا خارجين صراحه، ال bordeaux ال bordeaux ال bordeaux، انا حمقني. واول مرة تنكتشف بان الصمته ديال الجلد لقيتها مريحه اكثر من زعما السماطي الاخرين اللي تيكونوا هكا métal ولا شي حاجه. المهم جبت لكم وحده حتى هي جوده ممتازه، شي حاجة ما عندي ما نقول لكم. نتوما راه غتعرفوا الثمن ديالها، كتوصل حتى 300 330 درهم. الاثمنه راه تندير معكم ثمن راه مرخص بزاف. شوفوا لي هذا الموديل اللي لقيت، ولكن قلت والو ما نخليهش نديه معايا. شوفوا ما شاء الله، كيجي ال packaging ديالها بحال هكا، كتسد، عندك la boîte ديالها. شوفوا ما شاء الله كيفاش كتجي، ساعة cute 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 غزاله. انا خديت هذه مربعه، ودابا باش شفت ثاني هذه اللي هكا دايرة ثاني عجباتني اكثر. مشكلة صافي. شوف. كي كتجي فنانه، نحيدها لكم. كتجي بحال هكا ديالها في la boîte. شوف، فنه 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 فنه. déjà هي راها ديال الماء، acier inoxydable، الجلد، يعني ها نتوما راه مطبوع، يعني qualité ما غاديش نهضروا معكم فيها. صافي، هذه راه ولينا شي حاجة اللي حافظينها وعارفينها. mais كتكون شي حاجة بين وبين، كنقول لكم هذه بين وبين، اللي ما عندوش امكانيات وبغى غير يعمر يديه راه كيدير هاد. donc شوفوا، شوفوا لي البوردو شحال كيحمق، شحال غزاله وجا كتحمق، وصغيوره ومطيوره وفنيونه. شوف، هبلاتني انا هبلاتني ثاني دايره. شوف، voilà، بالنسبة لهذه كدير 190 درهم البنات، 190 درهم. كنقول لكم الثمن ديالها شحال غتلقاوها، يعني راه تبارك الله داير الثمن. علاش؟ هي اصلا زوينة صراحه، باش نكونوا واقعيين ممكن انها تباع بثمن اكثر، غير قلتها علاش؟ حيت كاين اللي تيدايره ثمن زوين، تيجي عندك واحد تيقول لك زيدي نقصي ليا، وتجيك بحال تيضحك عليك والله العظيم. donc شوفوا، انا رجعتها لكم في la boîte ديالها، اللي بغات سويعه زوينة غزاله. donc هذه كنا 190 درهم، ثمن اللي هو اصلا ثمن جد مناسب البنات. غادي نوريكم، كنشوف الحلقات حمقوني تاني هاد الحلقات هادو. شوف، كاين عندي هاد الشكل، هادو حلقات la garantie ديالهم 2 ans، يعني au moins كديريهم عامين، عامين، عرفتي عامين. راه تبارك الله. شوفوا هادو كيجي الشكل ديالهم بحال هكا بلاتي. المهم هما déjà هكا، نحل لكم وحيده باش تشوفوا les détails ديالها. هادو حتى هما راه ديال l'Expi. وبالنسبة للسداده، la plupart تيبغي ليا هاد السداده هادي، انا شخصيا من الناس اللي كندير هاد السداده. المهم ما علينا، شوفوا الشكل، voilà هو هذا. voilà كتجي من هنا تاني نفس الشيء، هنا تيجيو فيها الحجرات من التحت. شو voilà، هادو كيديروا 60 درهم، هادو كيديروا 60 درهم. بالنسبة les modèles البنات راه كيتختلفوا على حسب la collection، كل arrivage، يعني الجديد ديما تيكون هذا. كاينين حلقات اللي رخاصين كيبداو من 25 درهم، 20 درهم، mais انا كنحاول ما نعرف انها كنمشي نقلب على شي حاجة اللي déjà عمرني ما جبتها، شي موديل عمرني ما شفتو. déjà modèle كنخدم به بزاف بنانه وديما كاين، كنحاول عاوتاني نوفرو لكم لانه ديما هذاك عليه الطلب ما كيديموداش. voilà البنات، شو donc هادو 60 درهم. وكاين ثاني عندي هذا الشكل هذا اللي حتى هو بنانه، بحال هادي في la forme ديالها، هما بحال ولكن الشكل بطبيعة الحال مختلف. شوفوا هنا، شوفوا الثانية ديال الشكل ديالها كيفاش تيجي غزال. انا كندير وكنشوف معايا la gourmette فنه حمقاتني. donc شوفوا البنات شحال cute، شحال غزالين. voilà البنات، donc هادو ديال البنانه. هنا اللور راه كيجيو هكايا السداده déjà بحال هادي الاولى، راه كيجيو مشيبكين، وهنا القدام style بنانه نيت. voilà تا هما 60 درهم، 60 درهم. وكاينين هادو تا هما فنيونين غزالين، هادو très simples والشكل ديالهم عجبني بزاف. بلاتي شوفوا معايا، هادو كيجيو هكا، شوفوا الشكل ديالهم شحال زوين. كي قلت لكم راه مثلا بغيت نجيب اي حلقة راه كاين بحر ديال الحلقات ما شاء الله، ولكن كتحاولي دائما تشوفي الجديد. voilà البنات، donc هادو 60 درهم. هادو déjà ديال l'Expi كي قلت لكم كتمشيو بهم بالدوش، déjà اللي كيديروا la salle، واخا يعني دابا كيكون عندهم piscine ما تخافي منهم لا من الكلور لا من حتى شي حاجة البنات. donc هادي شي حاجة. هذا بغيت نقول لكم راه disponible البنات في la taille 6، هذا اللي خارج جديد هذا في الذهب، ال vis مشرط، فيه حتى les bracelets البنات. شو هذا 50 درهم. هذا كيكون تقريبا حتى هو الجودة معلومة هذا. وكاين هاد الحلقات اللي هما déjà كانوا قبل، غير كانوا سالتين في شي بلاصه، يلاه بانوا. هما هادو déjà واخدينهم من عندي، اللي واخدينهم غادي يعرفوا عليهم، يعقلوا عليهم ويعرفوهم. هادو ديال النجيمه. عرفتي ديما كتكون عندك السلعة وتكون زارقه لك شي حاجة في المجر اللور ولا شي حاجة هكا بحال هذاك الشكل. هما هادو تيبقاو لكم ب 40 درهم، فنين حتى هما. كي كتشوفوا راهم ديال l'expé. Voilà البنات، شنو ولدي ما تيعرفش يهضر بشويه. Voilà، هادو 40 درهم البنات، هادو تيديروا 40 درهم. هاد les boucles هادو déjà حتى هما نوريهم ليكم. هاد ال bracelet اللي دار ضجه البنات، ها هو disponible. هاد بلاتي نشوفوا، هاد ال paquet هذا راه déjà عندي مخلط هنا في les tailles. ها نتوما، هذا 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 هذا. نشوف الدراري بعض المرات كيكونوا يجمعوا، ما تيشوفوش في la taille، تيهزوا لك وصافي وحطوا. Déjà هذا فيه النمرة 9. المهم اللي بغات شي taille تواصل معايا وانا déjà غادي نجاوبها عليها. كاينه هنا 8 8، mais les bracelets غيكونوا bracelet 58 58، mais هذا اللي هازه غيكون 60. كاينه 8، كاينه هنا 9، كاينه 10 اللي هو هذا البنات. عاد اليكم من جديد. هذا اللي هزه انا 60، هادو اللي قبالتي 57 58. Voilà البنات، شفتوا؟ غزال فن. هذا 130 درهم هذا البنات، 130 درهم. هنا باش انا خديته هنا غير باش نتفكروا ما ننساش. بالنسبة ل les chaînes، شوفوا لي هذه جبت لكم زوينة. هادو ديما اجي كيكونوا ال qualité ديالهم ما عندي ما نقول صراحة شي حاجة غزاله. هذه ديال اجي، سلسلة اللي غتعومي بها وخاطر شي لا بارفان ما تخافيش تخسر ولا شي حاجة. هذه سلسلة، بقاو تردوا البال البنات شنو تنقول لكم. كاين اللي تيسكريني شي gourmette كتحسب ليا راه سلسلة، راه كنقول دائما انه هذه سلسلة هذه gourmette، فهمتوا؟ Donc فاش كتوصل للسيدة كتولي يعني كدير ليا ال retour، ف تلقى كيغلبني وجهي، اش غنقول لكم والله صافي، يعني كتولي تخليها. Donc حاولوا تبقاو تردوا البال شنو تنقول لكم. دابا هذه السلسلة حلاش حتى نقول لكم حتى la gourmette وحده. Donc هذه ديال اجي، la qualité ما نهضروش عليها، donc صافي هضرنا عليها مرارا وتكرارا، صافي يعني عرفوا راسكم راه واخدين la qualité. هذه كدير 70 درهم، هذه كدير 70 درهم، وكاينه la gourmette ديالها. Donc اللي بغى هذه بوحده ولا اللي بغى هذه بوحده ماشي مشكل. Gourmette ها هي déjà راه باينة كتبان لكم هنايا صغيرة في اليد، شفتوا كيفاش كتجي؟ بزاف كاينين بزاف البنات الموديلات. اللي بغات تشوف des modèles كثر تشوف les vidéos اللي قبل، انا غنحاول épingler هم لكم في ال description، ابان لكم دوك المربعات حمرين تكليكيو عليهم غادي يلونسيكم directement la vidéo. Voilà، هذه 60 درهم البنات، السلسلة 70، la gourmette 60. نشوفوا هذه السلسلة، هذه حمقاتني، غزاله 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 البنات. شوفوا واحد الدقيقة نجيب لكم الحلقة ديالها. Voilà، شوفوا السنيسله كيفاش كتجي على هذا الشكل، هاد الشكل ديال السلسلة. ولكن السلسلة اصلا ها هي، نوريكم le pendant، حيت ديما كاين اللي كتقول لي دابا تنحط شي سلسلة هكا، حيت هما كيجيونا بحال هكا. دابا ها انتم شفتوا، كتقول لك بغيتي ال pendentif، انا ما يمكنش ليا غنحيد ال pendentif تبقى عندي السلسلة ما مخداماش، ما حيت حنا شارينا هكا. Voilà، هذا ما كان ان شاء الله. Donc شوفوا ليا pendentif واش ذهب ولا ماشي ذهب. شوف qualité عمان وكلشي، ريحه كلشي. voilà، شوفوا غير اللمعة ديالها مرايه. نحاول نحركها لكم هكا حيت بعض المرات كتعكس ديك الكحوليه ديال الكاميرا وكتبان لكم كحلة، كاين اللي كيتسحاب لي واش هي مخدومة كحلة ولا لا، ذهبية البنات. المهم la marque déjà غنية عن التعريف، ماركات اللي bon. voilà، هذه 80 درهم، هذه 80 درهم. كاينين les boucles ديالها، ها هما، فخامة فخامة ما شاء الله. شوفوا لي les boucles كيفاش دايرين، غنحاول ندير لكم هكا بلاتي نبعد شوية الحلقات تاع الفوق كيجيو على هاد الشكل الحلقات. شوفوا شي حاجة اللي كتحمقني والله حتى انا كنعجز انني نوصف لكم الشكل ديالها ولا la qualité ديالها. شفتوا؟ اللي بغات السلسلة بوحدها 80 درهم، اللي بغات الحلقات بوحدهم كيبقاو لا ب 60 درهم. شفتوا؟ يعني كل وحده تتمشي على حسب الاختيار والاحتياجات ديالها. donc هما هادو. كاين عندي هاد الخلخال، هذا خلخال بعدا اصلا ما عمرو ما كان في هاد الماركة هادي اللي غنوريكم. هاد ال design هذا باش تعرفوا، هذا حتى هو ديال الاجي، فيه حتى هي فن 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 البنات. هذا حتى اللي يديها بغات يديها مثلا عامرة وبغات ديرها gourmette تجيها فن البنات. ديما تنقول لكم ديما الخلخال راه كنخدموه يا اما خلخال يا اما gourmette، اللي عندها يديها تبارك الله كتلبس. voilà، شفتوا كيفاش كيجي غزال. عرفتوا الخلاخل راه طاليه، كاينين فيه موديلات ما عرفتش شحال نقول لكم، ولكن ماشي اي حاجة. اجي صراحة كيخدموا شي حاجة راقية وزوينه. كاينين خلاخل اخرين ولكن يعني كيبقاو هادوك بوحدهم والاجي كيبقى بوحدو. voilà، هذا 70 درهم، حتى في الثمن كيكون اختلاف. كاين خلاخل اللي دايرين 40 درهم هذا. donc هادوك بوحدهم، هذا ديال بلاتي ديروا لي هكا باش يبانوا دوك الحجارات، حيت كل وحيده فيها حجارة. هادو 70 درهم هادو ديال اجي البنات. voilà voilà، هادي هنا كاينه هاد السلسلة هادي اللي حتى هي خارجه في الذهب البنات. كاين عندي جبت لكم جوج، جبت لكم اللي كلها بيضة واللي في داخلين فيها اللوينات. déjà نتوما راه عارفين دابا الذهب راه ما شاء الله ولا تيخدموا بالالوان هادو déjà اللي غنوريكم. وعاد هي ممكن تتلبسيها على deux faces، ممكن على هاد la face هادي simple. شوفوا راه نوريكم هادي تتلبسوها على la face لي simple. déjà هي واخدين la marque اللي واخدين منها كتكون مطبوعة عندك، يعني كتحسي براسك بحال لابسه ال original نيت. كتلبسها يا اما على هاد الجهة هادي اللي simple او لا على هادي الاخر. هانتوما voilà، شوف المهم فيها ال noir، فيها التشوكوا، فيها الخضر، فيها المهم هادو هما الالوان اللي déjà فيها. شفتوا حتى هي الجودة ممتازة ديال اجي، شي حاجة اللي عندنا ما نقولوا. voilà، هادي كدير 100 درهم، هادي كدير 100 درهم البنات. voilà، كاين عندي هاد الشكل هذا، وكاين البيضة ديالها اللي حتى هي نفس الشيء، تقدري تلبسيها على جهة اللي كلها simple اولا تلبسيها على هاد الجهة هادي فن هادي حتى هي. شوفوا بلاتي، شفتوا هادي déjà اللي كتجي كاملة هكا بيضة، les pendentifs ديالها هانتوما هكا بيضين، اما يبانوا لكم. تتلبسيها على هاد الجهة هادي. voilà البنات، شفتوا شوفوا شي حاجة اللي يعني la marque، ماشي خليني من داكشي العادي بوحدو. donc هذه حتى هي 100 درهم، 100 درهم البنات. وغادي نشوفوا هادو لكم هاد les bagues هادو، حيت من الصباح وانا كنشوف خاصني نوريهم لكم. هادو فيهم واخا نقول لكم هما فيهم، حيت هو اصلا ajustable هاد الخاتم، تقدري تزيدي فيه 6 وفيه 8. donc هذا 6 كتلبس 6 و7 ديما ال ajustable، و8 كتلبس 8 وكتلبس 9. شوفوا la bague ديالنا، يعني بحال نقولوا فيه 6 7 8 و9. هذه la bague ديالنا. يعني هذا عقلت عليه، جبتو لكم في ال rose gold، ولكن ما فيهش الحجرات simple. هذا فيه الحجيرات. شوفوا هذا راه ajustable، تزيدي فيه وتنقصي فيه على حسب الصباع ديالك. شوف وهذا هنا باش يبان غزالين، الموديلات اللي جداد. نتوما ما شاء الله عليكم، ما غاديش نهضر على الذوق ديالكم، كاين ناس ديالي كلهم ما شاء الله الذوق ديالهم راقي جدا، ما عندي ما نقول. انا دايرة ما حطاش عليه السلعة كاملة باش نوريكم باقي les ensembles بيضين حيت سيمانه ما خدمتش، اللي كانوا تيسولوني على l'argenté في الحلقات وال sautoir باقيين disponibles البنات، ان شاء الله باقي مازال الخير جاي القدام. هادو بنات ما نساش الثمن 60 درهم، هادو 60 درهم واحد الدقيقة وانا معكم. ريو ناس حدايا مسكين وليدي. امين شوف ها انا وعدت من جديد. نشوف الشكل الثاني. باقي رجليا كيضروني، كنوقف عليهم كيضروني، يعني عرفتوا داك كيجيه البرد كيضرك كلشي، كيضرك كلشي، surtout ثلاث ما قدرتش نوض، ما قدرتش، كنحس براسي مقسومة من الوسط، من هنا ظهري بوحدو، وهاد الكنازه الفوق بوحدها والتحت بوحدو. تنبغي غير نتقلب في الفراش، هات واحد الالام الله ينجيكم. شوف هذا ثاني الكيات يا اختي، نشوفوا les tailles اللي فيه 6 7 8 9 وفيه 10، فيه 6 7 8 9 و10. البنات الناس اللي كيبغيو 10 كيخليو الموديل تاع كيسريع، كيقولوا بغينا هذا. راه كاين اللي déjà يعني كيبقى يشوف la vidéo كيتسنى la taille ديالو. voilà ها هو الخويتم ديالنا. ديما راه ما شاء الله تنخدموا بالخواتم، ديما الجديد ديال الخواتم. voilà شو ما شاء الله موديل غزال، style ديالو بنانه، style simple، خدمة بحال الشكل ديال X. voilà البنات déjà قلنا les tailles من 6 حتى 10، من 6 حتى 10. ولا دايرين 6، دايرين فيه 7، دايرين فيه بحال هكا. paquet خاصها تكون صراحة تجي فيها، يجيو فيها بحال هكا الارقام باش كل واحد يلقى ال taille ديالو. ولكن بعض المرات كيديروا شي خدمة ما فهمتش اللي مسلكهم هما. ما علينا، هذا 60 درهم. هاد les boucles تيحمقوا هادو، عاود زدت منهم لان شوف خدمة ولا ال qualité ولا شنو نقول لكم، ما عندي ما نقول. vraiment هادو راه كيبانو بحال ديال الذهب، الخدمة ديالهم واللون والاتقان. marque المعلومة دائما كي كنقول لكم، زايد في الخدمة نغيزه على الخدمة العادية. شو هادو كيديروا 70 درهم، هادو كيديروا 70 درهم. كاين هاد الموديل هذا داير 70 ياك، وكاين هذا داير على ساره. شوف ها هما، شحال بغيتكم تشوفوا ندوروا باش يبان لكم الحجرات. voilà ثاني كاين عندي هاد الشكيل هذا، voilà هاد الشكل هذا 50 درهم، هذا كيدير 50 درهم. والسنيسله هادي شفتها لكم بهاد la couleur، هاد ال bleu هذا راه كيدخل داخلين فيها الالوان بزاف، ولكن هاد الزرق هذا قشعته ها انتم bleu roi، فن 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 البنات. هادي déjà الثمن ديالها نتوما déjà عارفين 60 درهم. فيها كاع الالوان. شو donc هذه 60 درهم. وعجبتني هاد الشهده، واخا شي شهده نجيبها وتبان لي شي حاجة شي qualité كاينه فيها زوينه، نعاود نجيبها تاني. شوف شوف اللي شي حاجة مخدومة مخدومه، هذه حتى هي الجودة المعلومه. voilà البنات، الاتقان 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 ما شاء الله. voilà هذه 70 درهم البنات، 70 درهم. كاينه عندي هذه نجيمات. voilà هذه بنوتات ولا يعني حتى الكبار. شو هذه 60 درهم، 60 درهم. هذه راه ديال الاجي حتى هي. شوفوا ليا هاد التشكيل عاوتاني، يعني خدمة بحال ديال الذهب تماما. فنو انا كيعجبوني هاد السنيسلات هكا اللي كيكون فيهم la douceur، شي حاجة cute simple. voilà البنات، شي حاجة اللي غزاله. voilà هذه 60 درهم حتى هي اللي كدير 60 درهم. وغنوريكم des gourmettes بالنسبة لل sautoir البنات. هذه راه سالته معاهم. هذه حاجة هذه ديال الحصاره ديال حتى هي الماركة معلومة. هذه 100 درهم. هذه بحال ديريها ونسايها. وكاين ال sautoir هذا déjà هاد ال design هذا 160 درهم. هذا حتى هو جوده ممتازة، شي حاجة اللي كتبقى معاك دائما، يعني ما تخسر لك ما حتى شي حاجة. déjà وريتو لكم. كاين شي حوايج كنزيدو منهم لان كيكون عليهم الطلب. وكاين هذه كافيه غزاله ديال ليكسبي واعرة. شوفوا gourmette، شوفوا ليا la gourmette كيفاش دايرة. شوفوا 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 تبارك الله، فخامة، خدمة حجر، لون. شوفوا حاجة اللي كتكون واعرة، راها واعرة. voilà البنات هذه كدير 100 درهم، هذه كدير 100 درهم. وكاينه هذه نقولوا امريكان، ولكن ها نتوما شوفوا الخدمة ديالها كيفاش دايرة، راه ماشي بحال هذه، راه طايحة بحال ديال الذهب. ورو ريو فقتي ماما. هانتوما شوفوا هذه شو الخدمة كي دايرة ديالها، بحال ضفيرة غادا ضفيرة ضفيرة ضفيرة. شوف شوف voilà هذه 100 درهم، هذه 100 درهم. كاينه الثاني هذه كاينين ديال 70 درهم بحال هذا الشكل اللي غنوريكم. شوفوا voilà شوف voilà هذه 70 درهم. شوفوا نتوما الاشكال، انا كنختارهم يعني عن حب صراحة. موديل شي حاجة كتعجبني صافي راه ما كنترددش انني ناخذها. وشوفوا ثاني هذا الشكل هذا، المهم كي كنقول لكم نحاول لكم على شي حاجة اللي ما مطلياش بزاف، موديلات جداد. شو هذه حتى هي 70 درهم، هذه 70 درهم. هادو كلهم expert البنات، كلهم expert. كاين نشوفوا les bracelets حتى هما جوده معلومة. كاين هذا، المهم كاين بعدا هذا في البلدي كيجي هي هكا دياموندا simple. هذا كيجي غير هكا. كندير جبت لكم واحد بالخاتم. voilà هذا 90 درهم، هذا 90 درهم. وعاد دابا نشوفوا هذا الثاني ديال ليكسبي، عاد ندوزو للجودة المعلومة. هذا ديال ليكسبي شوفوا الشكل ديالو مخدوم فنيون. هذا la taille انا عرفتو درت هاد النظر وهاد النظر يلاه درتهم جداد، وكنحس راسي ما كنشوفش بهم، غادي نحاول باش نعاودهم. شوف هذا عجبني ديال ليكسبي، شوفوا يجي مع الخاتم اللي لابسه انا غيجي واعر. شوفوا شوفوا ياك شو جاب بحالو، يعني جمعه. voilà بالنسبة لل bracelet فيه la taille 60 كيدير 70 درهم، كيدير 70 درهم. هادو راه كيديروا 60 درهم البنات هذا، ولكن انا نقول لكم ال taille اللي فيه باقا فيه 6 وباقا فيه 7 وباقا فيه 8. هذا ال bracelet 70 درهم. عجبتني الخدمة ديالو. غالبا l'XP كنشوفوا الموديلات ديالهم في واحد الشكل، هذا جاني مختلف على les designs اللي كنشوفو دائما. تما كيبداو يخدموا تما الجديد. هادو اللي غنوريكم كلهم taille 57 58. كاين الاول هو هذا، اللي بغات تلبس شي حاجة زايدة في ال qualité. voilà، بنتي ما كتسكتش ولا تقول راني كنصور. شوف، كاين هذا الشكل هذا. voilà، هذا باقي عندي السلسلة ديالو، باقي نعقل، باقي عندي. donc هذا كيدير 100 درهم، هذا 100 درهم. نشوف هادو اللي غنوريكم دابا جايين 90 درهم، 90 درهم. هذا اللي زايد عليهم. كاين هذا في ال rose gold، شوفوا هذا في ال rose gold، taille 87، كيدير 87. صافي تبلوكيت. 57 58. voilà، دماغي باقي ما شدش معايا طريق الخدمه. ولكن هذا هو ال rose gold، هذا قلنا كيدير 90 درهم. شوفوا ال doré ديالو، ال doré ديالو. شو هذا ال doré ديالو 90 درهم. كنشوفوا هذا style ديال الخدمة ديالو بحال ولكن حتى هو خدمة ديالو مختلفة على، شوفوا الشكل كيفاش داير ديالو. voilà، هذا حتى هو 90 درهم. كاين هذا، شوفوا فني بحال الذهب، بحال الذهب، بحال الذهب تماما. اللي بغى يلبس شي حاجة نقية. دابا اغلبية مابقاوش كيزعموا على l'acier العادي، اغلبية ولاو تيتعاطوا لهذا، تيعجبهم في ال qualité، تيعجبهم في اللون، في كلشي. 90 درهم. كاين هذا الشهادة، هذا الشهادة حتى هو في الماركة معلومة، شي حاجة copier-coller ديال الذهب. voilà 90 درهم. وكاين هذا حتى هو 90 درهم. بحال مثلا تبغي ديري هذا، نشوف ندير لكم des packs ديال 3، ديري هذا، ديري هذا، ديري مع مثلا نديرو هذا. شوفوا لي هاد الثلاثي هذا كيفاش جا، 3 كنقص لكم 20 درهم فيهم، ياك. تقدروا مثلا نديروا هذا مع هذا مع هذا، فنين تيبانوا بحال ديال الذهب وراهم والله حتى واعرين la qualité، ما عندي ما نقول. شو هكا ال rose gold، هذاك راه rose gold بوحدو، ياك. بحال تاني نبغيو نديرو هاد 3 هكا شوية عامرين. voilà البنات، شو معايا. voilà هادو بالنسبة les packs، اللي بغى les packs هادو دابا كنقدر شايفينهم معايا غادكو. هادو راه déjà كاين شي وحدين زدت منهم على حسب باش نصيفطهم للكليانات، ولكن ما صافي مني مرات ما صافي، يعني حبست كلشي les commandes وكلشي. ايوا حنا مع اتساع الله. هانتوما والله الا باقي les commandes ديال الناس، هانتوما ديال الفيديو اللي فات، ديال الجمعة اللي فاتت، اللي حاطه ليهم داكشي ديالهم. هانتوما les bracelets، شوفوا هنا دايرة commande هادي كتجي فريشيشات، هادي ديال 80 درهم اللي قلت لكم الجودة ديالها غزاله بحال الذهب. هانتوما السيد، هانتوما جمع على عصير الصابون. ايوا حتى مع تيسير الله وصافي. المهم هادشي اللي كاين معنا اليوم، ونحاولوا الفيديو خفيف ظريف. راه حنا رجعنا زعما هادشي اللي كاين ان شاء الله. اللي عجباتها شي حاجة تسكريني، تخلي les données، الاسم، العنوان، كتسهل عليها وكتسهل عليا. و la commande هي دغيا كتيسر كتمشي. كاين اللي كيبقى معطل، فراه غير حيت شي حاجة ما كتقول شي واحد سالات ما تيتقبلهاش. راه ما يمكنش السلعة تغيزيرفيها تخليها محطوطة تيبغيها الواحد، ما يمكنش. الخدمة خدامين حنا يوميا خدامين، سلعه كتخرج غاديين. هادشي اللي كاين ان شاء الله. ايوا ان شاء الله نتلاقاو في فيديو مقبل بحول الله.